بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جميلة. النهاردة هنتكلم فيها عن أبحاث علمية لسه معمولة ومنشورة من قريب وفي جامعة كبيرة جدا عن زيت الزيتون، ونتائج رهيبة ومذهلة. يعني احنا يمكن في العالم العربي مش هنبقى متفاجئين بيها قوي، لان زيت الزيتون عندنا وشجرة الزيتون نفسها مذكورة في القرآن الكريم من 14 قرن، ولا يذكر شيء في القرآن الكريم بغير ذم طبعا، إلا وكانت فيه بركة شديدة وكانت فيه فوائد كثيرة، وعلى رأسهم شجرة الزيتون وزيت الزيتون بتاعها مذكور بالخير الشديد جدا. لكن الجماعة الأجانب ما يعرفوش الكلام ده، وحتى لو سمعوا ان احنا بنقول لهم ان ده في القرآن، هو اصلا مش مؤمن بالقرآن ككل، ويجب ان هو يقول لك انا مؤمن بالعلم. يعني انا لازم اعمل الابحاث واعمل نتائج واطلع بارقام واطلع بالكلام ده علشان اقول الحاجة دي مفيدة ولا مضرة. البحث اللي هنتكلم عنه النهاردة معمول في جامعة هارفارد، ودي جامعة رقم 1 على مستوى العالم، ومنشور من فترة قريبة، ومعمول في كلية الطب هناك في القسم اللي مهتم بالأغذية والفوائد الصحية بتاعتها. الباحثين الأساسيين، الاثنين الباحثين الكبار اللي عملوا البحث ده، دكتور كبير اسمه فرانك بي هو، ومعاه دكتورة اسمها مارتا جوش فري. الاثنين دول عملوا بحث مدته 28 سنة، يعني ده من أطول الأبحاث في تاريخ البشرية. 28 سنة، ومعمول كمان على 90 ألف إنسان، وبرضه ده من أكبر يعني الأبحاث المعمولة على 90 ألف واحد. الواحد لما بيجيب مجموعة فئران بس ويجرب عليها، ده بيقول لك أنا عامل بحث كويس يعني. فده عامل بحث على 90 ألف بني آدم، واستمر لمدة 28 سنة. وبقى طبعا يعني نشروه في مجلة علمية كبيرة جدا، وملخص النتيجة بتاع البحث ده بيثبت البركة الكبيرة جدا اللي موجودة في زيت الزيتون، واللي احنا عارفينها من 14 قرن ومذكورة في القرآن. ربنا سبحانه وتعالى، يعني قبل ما نخش في البحث، وانا ماليش طبعا في تفسير القرآن، لكن هذكر الآيات واذكر بعض يعني اللي ممكن نستشفه منها، يعني الواحد ما يعرفش في التفسير وغير متخصص فيه. ربنا بيقسم بالتين والزيتون ثم طور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. يعني الآية دي بتقول لك قد يعني يكون تفسير، إذا كنت عاوز تبقى في أحسن التقويم فخد بقى الإيه، التين والزيتون، وخلي بالك من الحاجات دي، والله أعلم. يعني آية تانية بتقول إن يعني مثل نور الله سبحانه وتعالى، يعني كمصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة. يعني الشجرة نفسها كلها مباركة. ولذلك احنا في حلقات، يعني قد نأتي في حلقة ان احنا نتكلم على أوراق الزيتون. وعلى فكرة أوراق الزيتون تركيز المواد المفيدة فيها 100 ضعف ما هو موجود في زيت الزيتون. فإذا كان زيت الزيتون فيه بركة، فالشجرة نفسها والورق اللي فيها على وجه الخصوص يعني فيه 100 بركة. فلذلك القرآن بيقول لك شجرة مباركة زيتونة، يعني اتحددت خلاص. وبعدين بيقول لك لا شرقية ولا غربية، يعني بيحدد لك موقعها، والله أعلم طبعا. بيحدد الموقع بتاعها إنها في منطقتنا احنا، المنطقة لا في الشرق هناك عند الصين، ولا في الغرب عند الامريكان. هي الشجرة المزروعة عندنا في المنطقة اللي بيسموها الشرق الاوسط، اللي هي الميدل ايست بتاعتنا، منطقة البحر المتوسط، في فلسطين، تونس، اسبانيا، المغرب، ايطاليا. كل منطقة البحر المتوسط دي هي منطقة هذه الشجرة المباركة. الجماعة دول عملوا البحث الطويل العريض ده كله عشان يوصلوا لنتائج ملخصها ان زيت الزيتون فيه بركة عظيمة جدا. جابوا 90 ألف واحد دول من سنة 90 لسنة 2018، وبعد خدوا بقى جمعوا البيانات بتاعتهم بعد 2018، قعدوا بقى يشتغلوا على البحث بتاعهم عشان ينشروه. كانوا بيتابعوا الناس دي كل 4 سنين، كل ما يأكلوه بيكتبوه لهم، بيقولوا لهم احنا بناكل ايه. اللي بياكل بقى بتاع
نازل سوسيس ونازل برجر ونازل مايونيز ونازل مش عارف زيوت، وكل حاجة بياكلوها كانوا بيقولوها لهم وبيتابعوهم صحيا، واللي بيعيب حاجة على طول بيعرفوها، يعني بيبقى في الريبورت ده ده ما جاله جلطة في القلب سنة كذا، ده مات توفى بمرض في القلب، لا ده توفى بسرطان، لا ده جاله حاجة في الرئة، لا ده مات بحادثة. كل حاجة حصلت لهم وكل تحاليلهم كلها بتبقى في الدراسة. دراسة طبعا قعدت بعد كده من سنة 18 لغاية ما اتنشرت، يعني سنين بيحللوا بس أجهزة كمبيوتر ببرامج بتحلل النتائج دي عشان تطلع في الآخر بنتائج بسيطة احنا نقدر نفهمها. طلعوا بإيه الجماعة دول بعد الإرهاق الشديد والتعب الشديد ده؟ طلعوا يا سيدي بشوية نتائج. إيه هي؟ لو إن الناس من ضمن ال90,000 دول، الناس اللي بتستعمل نص معلقة أكل، نص معلقة بتاع الأكل مش معلقة صغيرة، نص معلقة زيت الزيتون يوميا، إيه اللي حصل لهم؟ إيه اللي أفضل لهم من الآخرين، من اللي ما بيستعملوش زيت الزيتون؟ لو إن نسبة خطورة الوفاة بأمراض القلب عندهم قلت بمقدار 20%. يعني الناس اللي كانت ماشية على زيت الزيتون وفي خلال ال 28 دي سنة دي نسبة اللي ماتوا منهم بأمراض القلب أقل من بكتير 20% من الناس اللي ما كانش بتستعمل زيت الزيتون وماتت. يعني لو افترضنا ان 1000 واحد من الناس دي مات على مدار ال 28 سنة، فالناس اللي ماتت بأمراض القلب من الناس اللي ما بتشربش زيت الزيتون أكتر بكتير جدا من الناس اللي ماتت بغير أمراض القلب. يعني باختصار بيحمي القلب، صديق للقلب والكلام ده بالنسبة لأمراض القلب. وطبعا احنا عارفين ان زيت الزيتون، وانا ليا تجربة شخصية معاه، بيقي من كل الدهون بتاعت الدم. الناس الجماعة اللي بيستخدموا حاجات تخفض الدهون ودايما يشتكوا منها، يعني انا في التعليقات ناس تقول لك انا عندي دهون كتيرة جدا، ال دي اللي عالي ومش عارف ايه عالي والدهون الثلاثية عالية، وباخد دواء الفلاني للدهون وبيعمل لي مشاكل وبيتعب لي عضلاتي. انا كمان كنت عندي نفس الحكاية والدهون بتاعتي كانت عالية وكنت بستخدم دواء من دول وكان برضو بيعمل لي مشاكل. الكلام ده من فترة طويلة قوي يعني، ولكن قلت خلاص استخدم زيت الزيتون واتابع. خدت الاتنين مع بعض الاول وبقى انخفض الدهون بدرجة كبيرة جدا، وقفت الدواء، ما وقفت الزيت، وقفت الدواء وبقيت يعني ماشي على زيت الزيتون. بستخدمه على قد ما اقدر يعني. تخلطه على حته جبنه الصبح وتفطر بيها. حاليا بقالنا فتره طويله شلنا بقى، لغينا الزيوت كلها، وبقينا معظم الزيت اللي بيتحط في الطبيخ بنطبخ بيه هو زيت الزيتون. هتقول لي ده بيبوظ وبتبوظ منه بعض المواد، لكن انا كمان شويه هوضح لك الحكايه دي. نتكلم بس على النتائج الرهيبه اللي وصلوا لها. ده مش بس القلب يعني، لقوا في حوالي أكتر من 17% انخفاض في خطر الإصابة بالسرطان. جماعة اللي بيجوا لهم سرطان وبيخافوا من السرطان وفي هيستوري تاريخ في عيلتهم ان في سرطان، زيت الزيتون بيخفض لوحده كده، بيخفض باكتر من 17%. عند الجماعة الأجانب بالنص معلقة واحدة بس في اليوم. 30% أقل خطر إصابة بالأمراض الجهاز العصبي، اللي هي زي الجماعة اللي بيجي لهم خرف أما يكبروا، هم الأجانب بيعمروا كتير فبيقول معظمهم بيجي لهم زهايمر، فلاقوا ان في نسبة 30% انخفاض في موضوع الزهايمر ده والشلل الرعاش وامراض الجهاز العصبي اللي بتيجي للجماعة الكبار وبتدمر جهازهم العصبي، تبقى خطر يعني سبب الوفاة الرئيسي. معظم الناس اللي بره بيموتوا يا اما بالقلب يا اما بالموضوع بتاع المخ ده. امراض الرئة كمان قلت بنسبة 20%. امراض الحساسيه بقى والبتاع الربو والكلام ده كله، الى جانب السرطان اللي عموما يجي، كله قل بنسبه 20% من نص معلقه كبيره واحده يوميا. فملخص البحث الرهيب اللي واخد وقت طويل حوالي 30 سنه واجهزه كمبيوتر والكلام ده كله، ان زيت الزيتون فيه بركه كبيره جدا. الجماعه دول عملوا حاجه جميله قوي، عملوا برنامج ابلكيشن كمبيوتر، برنامج كمبيوتر يقدر يتوقع الصحة، مقدار الصحة اللي هتحصل لو خدت قدر معين من الزيت. فقالوا له طيب دخلوا بيانات في البرنامج، قالوا له طيب احنا يا سيدي بالداتا اللي عندك الرهيبة دي كلها احسب لنا لو زودنا كمية زيت الزيتون اليومية، بدل ما هي نص معلقة كبيرة هنخليها يا سيدي 3/4 معلقة.
هل النسب دي هتزيد ولا هتفضل زي ما هي؟ فحسبوها لقوها ان نسبة الصحة دي بتزيد، يعني في علاقة طردية مع استخدام زيت الزيتون والتحسن في الصحة. طيب بلاش بقى زيت زيتون، احنا دخل نفس البرنامج. طب احنا لو اديناك زيت كانولا بدل زيت الزيتون، دخل زيت الكانولا، دخل زيت الذرة، دخل زيت عباد الشمس، كل ده اتحسب. زيت عندهم اسمه زيت فول صويا وزيوت كده غريبة، تمام. ودخل المارجرين اللي عندهم دي اللي هي زيت السمنة النباتي عندنا في مصر، سمنة كده هي اصلا زيت بس مهدرج وحاجة ضارة جدا، ويحطوا عليها مكسبات طعم تحس ان يقول لك ده زي السمنة البلدي، ودي لقوا ان دي اخطرهم بتضر الصحة جدا. ولقوا ان كل الزيوت التانية غير زيت الزيتون لا تفيد صحيا، يعني لا بتحسن الصحة ولا حاجة، ويضحك عليك ويقول لك ده خالي من الكوليسترول وحاجات دي ضارة جدا. في ابحاث تانية يا جماعة عن الزيوت دي، ان الزيوت دي اخطر من عدمها، خطرة جدا. احنا زي ما قلنا قبل كده ان في حلقات كتيرة ان الانسان اخطر حاجة عليه حاجة اسمها الالتهاب المزمن. التهاب انت ما بتحسش بيه، مواد ملهبه ومواد تنتج في الجسم هي بتضر القلب وبتضر الصحه وتضيق الشرايين وتعمل جلطات، وهي اللي بتتعب العين، وهي اللي بتجيب امراض السكر وهي امراض الشيخوخه كلها، وبتيجي من الالتهاب المزمن الخفيف اللي محدش بيحس بيه، ده اللي هو مدمر او القاتل البطيء. اكتر مصدر اللي بيطلع المواد الملهبه دي هي الزيوت دي. فلذلك كان دايما كنا ننصح الناس يا جماعه الجأوا لزيت الزيتون، الجأوا للسمنه البلدي الطبيعيه اللي ظلمت دي. قعدوا الناس تقول لك السمنه البلدي فيها كوليسترول وهي اكثر حاجه ضاره، وطبعا ثبت الكلام ده كله غلط خالص. فالسمنه البلدي والحاجات الطبيعيه دي مفيده جدا الى جانب زيت الزيتون. فالجماعه دول يعني مش بس حتى خدوا نتائج ال90,000، لا ده كمان توقعوا لو زودنا زيت الزيتون هنعمل ايه، هيحصل ايه. الاخت مارتا دي كمان بتصي بتقول لك يا جماعه حطوا زيت زيتون في كل حاجه، اعجنوا بيه، اخبزوا بيه، اطبخوا بيه، فاعملوا استخدموه في كل حاجه على قد ما تقدروا. الناس اللي تقول لك لا قيمه او الفايده الغذائيه بزيت الزيتون بتقل لما بسخنه او بحطه في الاكل واطبخ بيه والكلام ده بتقل، هي فعلا بتقل، لان زيت الزيتون عباره عن حاجتين، في مواد اسمها مواد مضاده للاكسده ودي فعلا بتتاثر بالتسخين، لكن في بقى الزيت نفسه طبيعه الماده الزيتيه دي نفسها لا تتاثر بالتسخين. ووجدوا ان سبحان الله الزيت الوحيد، كانوا بيقولوا كمان معاها زيت جوز الهند، لكن الزيت الوحيد اللي بيغسل الشرايين ويضاد عوامل الالتهاب دي وبيشيلها بيلغيها كده من الجسم هو زيت الزيتون. موضوع الحكايه دي او القصه دي عاوز تفصيل كبير جدا، ويمكن عاوزه حلقه لوحدها، كيف او ماذا يفعل زيت الزيتون في جسم الانسان. دي اطلاله بسيطه كده على بحث معمول حديثا جدا في جامعه هارفارد عن فوائد زيت الزيتون، ونصي جميع الناس باستخدام زيت الزيتون. لا يمنعك عن زيت الزيتون الا يعني شديد القوي. طبعا زيت الزيتون افضل انواع زيت الزيتون اللي هو بيقولوا عليه العصره الاولى، اللي هو الفيرجن اوليف اويل او زيت الزيتون البكر، اللي هو اخدوا الثمار بتاع الزيتون واتعصرت، واول زيت ينزل ده العصره الاولى. طبعا العصرات التانية او كده دي بتبقى اقل جوده شويه. وفي اسوأ بقى نوع من انواع زيت الزيتون هو زيت اللي هم بيسموه مش عارف اسمه، له اسم غريب مش فاكره دلوقتي، ان هم بقى بياخدوا التفل اللي باقي ده خلاص مهما اتعصر خلاص مفيش فيه زيت، فيضيفوا عليه ماده زي الجاز كده، ماده زي الكيروسين اللي هو او بيسموها ماده اسمها هكسان، ماده بتروليه، فتستخلص منه ما تبقى في الخشب التفل بتاع الزيت زي انت تستخلص منه ما تبقى من الزيت، وبتبقى مخلوطه بقى بالماده البتروليه دي. طبعا بيبقى سعره رخيص جدا، في بره ما بيستخدموش للانسان نهائي، ولكن في بعض الدول بيتغش ويجي على انه زيت زيتون ويباع باسعار رخيصه قوي، وهو مكتوب عليه اسم انا مش فاكره طبعا، يعني جه في بالي دلوقتي بس اسم تاني، يعني الاجانب حتى بيكتبوا على اسم تاني، ان هو مش حاضرني دلوقتي، ممكن حد يكتب في التعليقات الاسم ده، ان هو ما هواش يعتبر زيت زيتون. يعني ارجو الابتعاد عنه النوع ده من الزيت تماما يعني. اما كل انواع زيت الزيتون الاخرى مفيده،
وفي إخوة كثيرين على اليوتيوب اتكلموا كتير على زيت الزيتون وعلى فوائده، وفي إخوة اتكلموا عن الغش اللي بيحصل في زيت الزيتون، كيف يغش زيت الزيتون، وأرجو الحذر إنك أنت تحصل على زيت الزيتون من مصدر كويس. احنا هنا في مصر طبعا الناس بتجيبه اساسا من المناطق الشماليه عندنا، يعني من مرسى مطروح، من سيوه، من سيناء، من العريش، من الحتت دي كلها الزيتون بتاعها جيد. وفي كل بلد من بلاد البحر المتوسط عندهم عارفين الاماكن اللي بتطلع بتنتج لنا زيت زيتون جيد يعني. ده اطلاله بسيطه على البحث بتاعنا ده اللي معمول في اكبر جامعات العالم عن زيت الزيتون، وبننبه بنفكر به الناس بزيت الزيتون وفوائده. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.